اي واحد كيدير ال dopage، اي واحد كي proposer عليكم ال dopage، راه ما باغيش لكم الخير، راه باغي يدير لكم المضرة للصحة ديالكم. السلام اخوت، نتمنى تكونوا بخير. معكم ياسين كرومي، فيديو جديد. هذه قصة قلت والله تنعاودها لكم حيت ما بغيتش نخليها عندي، وفي نفس الوقت غادي يكون فيديو ديال التحفيز. غنقول لكم العلاقة ديالي مع ال dopage ولا واحد الحكاية ديالي مع ال dopage. مؤخرا اخوت ملي قطعت la salle مده ديال عام ونص، كان وقع لي واحد ال plan اللي بغيت ن partager معكم. المهم هذا الفيديو ما يكونش طويل، ولكن غادي يكون فيه استفاده، وما كرهش تكملوا من الاول حتى الاخر ديالو. دو معايا واحد السيد ما كنعرفوش، دو معايا في الانستغرام: السلام خويا، بخير، هادي خاصك شي coach واش يخدم معاك؟ قلت له خويا انا ما خاصنيش coach اللي يخدم معايا، راه معايا الدري معايا دابا، ولكن في نفس الوقت خلي لي النمرة ديالك. خلى لي النمرة ديالو. من بعد واحد 2 سيمانات وعيط ليا، انا ما كنتش مدخل النمر ديالو. الو خويا بخير، الو خويا مرحبا، انا معاك الدري. شكون الدري؟ ال coach، حيت كيدوي معايا بزاف الدراري: الدري ياسين واش خاصك شي واحد يخدم معاك ولا شي plan بحال هكا؟ وكندوي معاهم. انا هو السيد اللي دويت معاك، خاصك coach. قلت له خويا ما عرفتكش. قال لي صافي خويا، انا نقطع ونصيفط في ال discussion ديال الانستغرام باش تعقل عليا، ومن بعد نعاود نعيط لك. عيط ليا: خويا بخير، هادي مرحبا خويا. خويا راه شتي قطعتي la salle وضعافيتي ومبقيتش كتلوح les vidéos. وصلات الخبار بلي انا مبقيتش كنتريني، ال forme مشات ليا. قال اجي ما اجي ندوي معاه. l'appel علاش دايرة كامله؟ هو قال لي ياسين انت دابا مشات لك ال forme، واخا تبغي ترجع غادي ترجع تاكل، ترجع تريني، وال forme ترجع معطلة، وهادشي ما خدامش ليك، وشحال من ال plan وهادي. قال لي عندي لك واحد الحل. قلت لي خويا مرحبا، عطينا هذا الحل هذا اللي كانت ال forme ترجع دغيا، عطينا هذا الحل. قال لي انا راه كندخل ال dopage من الخارج وكنتبع مع الدراري وصيفط لك التصاور ديال الدراري اللي خدام معاهم. سيدو ما بغيتش نحبس مع الحوار وما بغيتش نقاطعو وما بغيت زعما ننهي مع المكالمه، خليتو تكمل. انا كنتريني مع الدراري، كنطلعهم ال compète، انا راه وجهي ما معروفش، ولكن الدراري كيعرفوني، ما كنبغيش نبان، ما عجبش عليا نت afficher وهادي. قلت له خويا ماشي مشكل. صيفط لي التصاور ديال الدراري خدام معاهم. الصراحة الدراري هم معروفين، الصراحة صحابي غير صيفط لي شي دري اللي لقاه معروف ولا شي حاجه، الدراري ما معروفينش. قال لي انا نعطيك ال dopage ونتبع معاك الماكلة ديال ال dopage ونوريك شنو تاخذ شنو ما تاخذ، شهرين ان شاء الله ترجع ال forme ديالك. قلت له اخويا واخا دير معايا هادشي، شنو هو الهدف ديالك نتايا من هادشي كامل؟ الهدف ديالي انا عزيز عليا نتايا وكنت متبعك شحال هادي وعمرني دويت معاك وهادي، وبغيت ترجع لل forme اللي كانت وهادي. قلت له اخويا هذا السبب ماشي مقنع اللي انت داوي معايا، تقول لي نتبع معاك، proposer عليك ال dopage. قلت له انت عارفني انا عمرني استعملت ال dopage، ولا شي واحد عاود لك عليا انا بلي عمرني استعملت داكشي، انا ما عنديش معاه وكنكرهو وما كنحملوش. خليتو يبقى داوي داوي داوي. قلت له خويا صافي دابا نرد عليك. قطعت l'appel شي 4 ايام 5 ايام ما دواش معايا. عاود صيفط ليا message: خويا سي رمضراج درتي، رجعتي كتريني، رجعتي كتاكل؟ نقول لكم خلاصه ديال هذا السيد هذا، الهدف ديالو اول حاجة هو يبيع ال dopage، وثاني حاجة الا باع لي ال dopage وكنت انا استعملته، الهدف ديالو الثاني هو تبقى عنده تصاوري انا وبهم انا يبيع لوحدين اخرين، يقول لهم comme quoi باللي خدمت مع ياسين. انا صيفط لي تصاور ديال الناس باللي انا هذا اللي خدمت معاهم، انا اللي دقيت ليهم، انا اللي قاديت معاهم. داكشي هو اللي كان باغي يدير معايا انا. اول حاجة كان باغي يبيع لي ال dopage، غادي يكون رابح في ديك الدواء. ثاني حاجة باغي يخدم معايا business، انا باللي انا comme quoi باع ليا وصوب ليا وقاد ليا، ومني دوا مع شي واحد اخر حتى هو يقول لي باللي انا راه تبعت مع ياسين، وياسين اللي معروف وياسين اللي مشهور، يا دي راه مشات لي ال forme وانا اللي رديتها به. après دويت معاه: خويا انا ما باغيش هادشي، ما تبقاش تدوي معايا، هادشي ما داخلش ليا راسي، انا اللي بغيت نتريني نتريني راسي، انا اللي بغيت نطلع ال forme نطلعها لراسي. تما ساليت مع الموضوع، ساليت بلوكيتو، الله يعاون الله يعاون. هذا موضوع الخوت، بغيت نقول لكم باللي داك الطريق راه ما خداماش. اي واحد كيدير ال dopage، اي واحد كي proposer عليكم ال dopage، راه ما باغيش لكم الخير، راه باغي يدير لكم المضرة للصحة ديالكم. داكشي راه ما كيبانش دابا، راه كيبان من بعد. داكشي ما كيأثرش دابا، راه كيأثر من بعد. يقدروا يبانوا لك النتائج دغيا وتبان لك ال forme دغيا وتقول واو ناري هذه ال forme اللي كنت باغي، راه اللي قطعتي الدواء. راه غادي تضعف. فحالي انا ضعافيت ما كاينش مشكل، ولكن ملي كتقطع ال dopage كتضعف وداك الشيء الجسم ديالك الداخل اللي كيتضرر. نصيحة مني الخوت، الله يرحم لكم الوالدين، اي واحد كيستعمل داك الطريق راه ما خداماش، بعدوا منها، ما تقربوش ليها. اي واحد دوا معاكم في هذا الموضوع ما تحلوش كاع مع الموضوع، بلوكيو وحيدوه. خوتي القصة انا وقعت ليا وما بغيتش ندوزها وبغيت نبارطاجيها معاكم. كول مزيان، تريني مزيان، ارتاح مزيان، فيق مزيان، هادشي كامل راه كيتخلف. نوريكم واحد التصاور ديالي انا من بعد عام ونص وانا قاطع، تقريبا المدة ديال شهرين حتى 3 شهور، هذه هي الفورمة اللي ولات عندي. نوريكم هنا التصاور اللي كيفاش كنت، والتصاور هنا اللي كيفاش وليت. هادشي الخوت راه غير بالصبر، قسما بالله ويكون هذا مزيان ومرتاح وباغي شنو هو l'objectif ديالك اللي باغي توصل ليه راه غادي توصل ليه. التجربة ديال الخوت من بعد هاد 3 شهور، حيت انا قلت لكم غادي نبقى مواكب معاكم كيفاش التطور ديالي. الحمد لله التطور ديالي كان غادي تدريجي، كليت مزيان، نعس مزيان، كنت كنتريني كل نهار، ما كنضيعش الحصص ديالي، ما كنضيعش les repas ديالي. تقريبا ديك 12 11 الليل كنعس، 8 الصباح الا تعطلت 8 الصباح كنفيق. كنت مواظب على هادشي. علاش؟ كنت كنحط في راسي هاد التصويره اللي وصلت ليها، وكنت كنتخيل راسي غادي نرجع لهاد ياسين هذا اللي كان شحال هادي. هذا هو الخوت اللي كنت باغي نقول لكم، تريني مزيان، ارتاح مزيان، اقسم بالله الا غادي ترد الفورمة. انا الخوت راه باقي ما ناسيكمش في الفيديو ديال الوجبات، راه كنوجدوا لكم، راه خاصو وقت، خاصو واحد 3 سوايع ديال التصوار، ديال الروبا، ديال الفطور، ديال الغداء، من بعد الغداء 5 الوجبات ديال كاملين راه غادي نصوروا لكم. الطريق ديال ال dopage اخوت ما عندكم ما ديروا بها، راه مدمرة، راه غادي تبقى naturel. راه كيف تشوفوا انا مشات ليا الفورمة والحمد لله قدرت نعوضها ونردها، ما رجعتش كيف كانت، ولكن شوية رجعت لداك ياسين اللي كنت فيه شحال هادي. كون مشيت لطريق ال dopage راه غادي نفرح داك الشهر شهرين ونطلع نصور لكم ها هي الفورمة رجعات ورجعت naturel، ولكن تكون الصحة ديالي لداخل مدمرة. هذا هو الفيديو الخوت اللي بغيت نبارطاجيه معكم. صبروا، الحاجة اللي ندوي عليها هما الرفقاء الصالحين. اي رفيق ما صالحش راه ما عندك ما دير به، اي رفيق صالح ديرو بجنبك، تريني انت وياه، خرج انت وياه. راه الصاحب اللي ما عيطش يقول لك خويا نمشيو نترينيو، خويا نمشيو نصليو، خويا كليتي، خويا خدمتي مزيان، خويا قريتي، ما صاحب ما والو. ولكن الصاحب اللي عيط لك الو نمشيو نسهرو، الو نمشيو نخرجو، الو نمشيو راه كاين واحد ال plan نمشيو نقضيو، راه بعد منه، راه ديك الطريق راه ما خداماش وما صالحاش، راه كتدمر غير الصحة ديالك. خوت راه الصحة ديالنا راه ما كتشراش بثمن، راه يعطوك مليار ما تكونش عندك الصحة راه ما غاديش تعيش، راه تكون عندك ها بيت البركة اللي كتعيش بها والصحة ديالك كاينه راه غادي تعيش احسن حياة. الخوت فيديو درتو راه تا انا دس منه، قطعت la salle، مبقيتش كناكل، مبقيتش كنعس، بقيت عاطيها للدوران، عاطيها للخروج، ما بقيتش مسوق. ولكن لقيتها وصلت ليها، ريحت مع راسي، قلت اش كندير، فينا هو ياسين ديال شحال هادي، les repas، الماكلة، ما كيضيعش الحصص ديالو، كياكل في الوقت، كينعس في الوقت. راه داك ياسين ديال شحال هادي اللي كان مواظب، وياسين اللي كنت فيه دابا عام ونص، راه كاين واحد الفرق كبير، واحد الحياة تعيسه، واحد الحياة اللي زوينة. الا بغيتي تتبع الحياة ديال التعاسة راه تبقى ديما في اكتئاب، ديما عاجبكش الحال، ديما مخنزر، ديما عينك حمرين، ما حامش راسك في الفياق، في النعاس، حياتك كتروين، ما عرفتش راسك امتى كتفيق، امتى كتنعس، شنو غادي ندير. راه الخوت خلاصه باش نكمل هذا الفيديو، اللي ما عندوش هدف في الحياة راه كيتعذب. دير هدف وسير عليه وقاوم عليه، واخا ديك الطريق مملة ولكن صحيا وفي العقل راه كتكون مرتاح. المهم الخوت هذا هو الموضوع ديال الفيديو، هذا ما كان وما كاين motivation.